السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم على قناتكم كلاش شو. إخواني أخواتي، في هذا الفيديو الجديد غادي تشوف واحد الفيديو اللي هو رائع جدا مع قاهر الكبرانات. نعم، قاهر الكبرانات 100%، ألا وهو الأستاذ منار سليمي، يكشف المستور بخصوص قضية ديال السيد فوزي القجاع والجديد، وبخصوص المؤامرة ديال الكراغلة والجزائر الشمالية. المهم بقوا معنا إخواني أخواتي الكرام حتى النهاية باش تعرفوا الحقائق، وفي النهاية غتكون واحد القنبلة. تابعوا الفيديو وبارطاجيوا الإخوان والأخوات، like وال partage عفاكم على أوسع نطاق باش هاد الفيديو. إخواني أخواتي، ما نزيدش نطول عليكم، فعلا الأستاذ منار السليمي قاهر الكبرانات بمعنى الكلمة. شكرا جزيلا على كل ما هي حاجة قدمتيها للمملكة المغربية الشريفة، الأستاذ الوطني الغيور على وطنه منار سليمي. المهم إخواني أخواتي، كنتمنىكم تفاعلوا معنا ب les likes، لأن like ديالكم مهمة للفيديو باش يوصل الفيديو لجميع المغاربة نحو العالم. ما تبخلوش علينا بالتعليقات ديالكم الزوينة، دائما التعاليق عفاكم، like وال partage، وكل واحد فيكم يخلي تعليق 2 3 4، لان هذه القناة متعرضه لل signal بزاف من طرف الذباب الالكتروني الكرغولي الجزائري. الله يجازيكم وشكرا، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.